الفيديو هذه هي résultat متاع 4 سوايع tournage، rush طوله 11 giga، dépression دامت 5 سوايع، عركة بين زوز أصحاب، cadrage أخي منه ما فماش. نبقى نصور ناس مقصود. C'est bon، قاعدة تصور الكاميرا. Donc عاد les intros منعرفش كيف نعملهم. عسلامة الناس الكل، vidéo spéciale. Voilà، توحشتكم، ان شاء الله تكونوا لاباس الكل. Donc عندي presque شهرين قاعد نمشي باش خدمنا crêpière. قلت له باز تاخذ لازم ناخذوها، لازم تكون عندنا crêpière وكل. ملي خذيها قاعدة لتوا حتى حد ما استعمل. Donc قلت نجم نستغلوها باش نقدو بها فيديو، نجم نستغلوها باش نقدو بها vidéo crêpe. كما تعرفوا انا عندي موهبة كبيرة في الطبخ، كما تشوفوا les recettes نتاعي تاع قبل. Donc باش ندير لكم unboxing و close-up اللي في وسطها الكل. غنبداو. C'est bon, كيما youtubeur avec un close-up, c'est bon, 10 millions d'abonnés, un partenariat, on faisait. اول حاجة يزيكم تغسلوا يديكم، خاطر اذا كان يديكم المسخه باش تعملوا كريب خامجه ممكن يستقى بكم في الاستعجالي. نظافة قبل كل شيء. ثاني حاجة يلزمكم صحفه كبيرة. Bien sûr يلزمكم حليب، باكو فرينه، 3 كعبات عظام، يلزمكم زيادة شوية سكر. أنا باش نستعمل هذوما زوج تبع سكر كحفتهم من عند بنيتر، ما انتم تنجموا تلقاهم في البلايص الكل، تنجموا تشريهم مثلا من كارفور، من جيون، من مونوبري، من العطار. شكرا فايدة؟ تحب نعطوها في ضربة؟ كيفاش الفيديو من غير شوكولاتة؟ باش ترسينا تاع نخرجو نمشيو نشرو الشوكولاتة. جاو جاو. C'est bon. شريت شوكولاتة وشريت وحده كوكا تلك باش لازم نمشيو ل l'étape اللي خايف منها على الاخر اللي هي التطيب. Pour des raisons نتاع des travaux كل باش تقعدوا الكريب في الصالون خاطر الكوجينه حالين فيها مرمى وكل، donc ما نجموش نستعملوها، فما برشا خدامه وكل هذيك، donc باش نقعدوا هوني. نبداو. نسيت نديس نحاول طبيت نتاع الحليب. حاضرين التطيب، نبداو. Living a golden experience. My life too lit, it's delirious. I keep that star on my back. Look at my face, can't fear shit. Built to the top like a pyramid. My lineage lit and it's serious. Bring the beat life like Giorno. Young gang star flip the kill switch. Jojo, pose, pose, pose. Jojo, pose, pose, pose. Jojo, pose, pose, pose. Jojo, pose, pose, pose. بصراحة منظرها يشهي لحد الآن. أوه. One hour later. 3 days later. En principe طابت. باه تبقى مش مشكلة. المشكلة في ال dressage، شحال نقول لكم كي باش تبداو ال dressage وكل فازات نتاع les grands chefs وكل اللي كيف ما هكا ممكن تجي حلوه. هيك باش نمشي hors caméra باش نقد ال dressage وكل، باش نقدو شوية suspense ونخليكم surprise وكل، ونتقابلوا من بعد. Bon ميسالش، مش كما ظهرت، المهم تكون بينا هكا هاو. انا خنبقى. إي والله بينا جيت منظرها خايب وماشي، منظرها خايب وما تشهيش على الاخر، اما والله بنين بين، والله بنين. Finalement بعد 5 سوايع تعب وكل، الكريب جات بينا على الاخر. Bon منظرها مش باهي وال dressage نتاعها اخر منه ما فماش، اما جات بنينه. ان شاء الله tuto crêpe هذا يعجبكم. اذا كان باش تعاودوه في الدار ابعثوا لي الانجازات نتاعكم في DM على انستغرام. ان شاء الله الفيديو هذا عجبتكم، اذا كان عجبتكم حطوا like، اذا كان ما عجبتكمش حطوا dislike. نتقابلوا في الفيديو الجاي، و d'ici la prochaine fois prenez soin de vous. Ciao. Feeling so small, watch the clock ticking off the wall, but tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping.